السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مع مكتبة فيديوهات الجامعات التركية مع توكي كامبوس. هنقدم لكم كل المعلومات الأساسية والضرورية اللي هتحتاجها عن الجامعة اللي هتقدم عليها، مكان الجامعة، التخصصات المتاحة سواء بالإنجليزي أو بالتركي، شروط القبول، كيفية التقديم، تكلفة المعيشة وأسعار السكن في المدينة، وحتى كمان بعد المدينة وقربها عن اسطنبول والعاصمة أنقرة. ما تنساش إن توكي كامبوس بتساعدك وبتضمن لك القبول. يلا بينا نشوف الجامعة اللي معانا النهاردة. اهلا بيكم وجامعه ميتيبول في اسطنبول، واحده من اهم الجامعات التركيه الخاصه المعتمده من المجلس الاعلى للجامعات بتركيا، وبالتالي معتمده محليا وعالميا. الجامعه انشئت سنه 2009 على يد وزير الصحه الحالي الدكتور فخر الدين كوجا، واحد من اهم الشخصيات التركيه واللي شهرته نبعت من ادارته المذهله واللي بيتكلم عنها العالم كله في منع انتشار فيروس كورونا في تركيا، واللي من ضمن كلماته اللي بيقولها دايما لطلابه: يجب ان تؤمنوا ان اكبر استثمار في حياتكم وحياه مجتمعكم هو الحصيله العلميه اللي تاخذونها تحت سقف جامعه ميتيبول. لذلك اطمن انك في جامعه مؤسسها والقائمين عليها اشخاص وضعوا بصمتهم في القطاع الصحي التركي. وعندي ليك مفاجاه في اخر الفيديو، فكملوا للاخر. الجامعه فيها 12 كليه بواقع 74 قسم و73 برنامج ماجستير ودكتوراه و109 تخصص في المدارس العليا الفنيه بالجامعه. الجامعه كمان فيها 15 مركز للابحاث واتفاقيات مع 62 جامعه على مستوى اوروبا، وبيدرس في الجامعه حاليا اكثر من 30,000 طالب، بيدرس لهم اكثر من 1000 من الكادر الاكاديمي وطلاب اجانب من حوالي 12 دوله مختلفه. قبل ما اقول لك على التخصصات الدراسيه في الجامعه، حابب اكلمك عن كليه الطب الدولي، وهي تعتبر من افضل كليات الطب باللغه الانجليزيه في تركيا، لان الجامعه عندها واحده من اكبر مستشفيات تركيا الخاصه، مجمع ميجا ميتيبول، واللي بيضم 4 مستشفيات: المستشفى العامه ومستشفى الاورام ومستشفى جراحات القلب والاوعيه ومستشفى طب الاسنان. المستشفى فيها 470 سرير طبي، 133 غرفة عناية مركزة، 246 عيادة و25 غرفة عمليات، وكل ده متاح للطلاب أثناء فترة الدراسة والتدريب. كلية الطب الدولي بالجامعة فيها 100% باللغة الإنجليزية، لذلك في سنة تحضيرية للغة. إدارة الجامعة كل سنة بتتكفل بسفر الطلاب المتفوقين لأمريكا لدراسة سنة تحضيرية هناك، وأنت كمان ممكن تكون واحد منهم. وكمان الطلاب المتفوقين في السنة الرابعة من الكلية، الجامعة بتتكفل بسفرهم للتدريب في مستشفى جامعة هارفارد ضمن اتفاقيات الجامعة الكتيرة جدا مع الجامعات على مستوى العالم. وحتى كمان من حقك الدراسة بالجامعات دي لمدة ترم أو 2 خلال فترة دراستك عن طريق برامج التبادل الطلابي زي برنامج الأراسموس بلس. الجامعة عندها 3 كامبوس، لذلك خليني أقول لك على كل كامبوس موجود فيه كليات إيه وأسعار الدراسة وكمان أسعار السكن جنب الكامبوس. الكامبوس الأول هو نفسه مجمع المستشفيات اللي كلمتك عنه، وموجود في منطقة باجيلار في الجزء الأوروبي في اسطنبول، وجنب المستشفى بالظبط منطقة اسمها جوزتابة محلة. أسعار السكن هناك لشقة غرفتين وصالة بيبتدي من أول 2200 ليرة. أما لو نزلت تحت شوية في منطقة فاتح محلة، فهتلاقي هناك نفس المساحة وسعر الإيجار بيبتدي من أول 1500 ليرة. المجمع قدامه محطة مترو جوزتابة، الخط المترو رقم M7. الكامبوس الثاني هو كامبوس خليج، باللغة التركية هاليتش، ويعتبر داخل المنطقة التاريخية في الفاتح، وقريب جدا من كوبري جلاطة ومحطة مترو بنفس الاسم هاليتش على خط المترو رقم M3. السكن في المنطقة دي متاح، ولكن جنب الجامعة كده فوق هتلاقي منطقة اسمها ياوز سلطان سليم محلة، وأسعار السكن هناك بتبتدي من أول 2000 ليرة. الكامبوس فيه المعهد العالي للعلوم الصحية والمعهد العالي للخدمات الصحية. التخصصات اللي هقولك عليها كلها فيها باللغة التركية، زي الحمية والتغذية، تنمية الطفل، التوليد، العلاج الطبيعي، التمريض، السمعيات، الخدمات العامة، ما عدا تخصص إدارة صحية فمتاح دراسته باللغتين الإنجليزية والتركية. سعر التخصصات الدراسية اللي فاتت دي كلها ب$6000 للسنة الدراسية. أما التخصصات اللي هقولك عليها دلوقتي فالدراسة فيها متاحة صباحا ومساء وباللغتين الإنجليزية والتركية، وهي كالآتي: زي التخدير، الخدمات الصيدلية، العلاج الطبيعي، الطوارئ والإسعافات الأولية، علوم الأمراض والمختبرات، السكرتارية والأرشفة الطبية. أما التخصصات باللغة التركية فقط زي صحة الفم والأسنان، خدمات غرف العمليات، تكنولوجيا التعويضات السنية، الغسيل الكلوي، العلاج الطبيعي، المعامل الطبية وغيرها من التخصصات. سعر الدراسة بالمعهد ب$3250. تقديمك عن طريق توكي كامبوس لأي تخصص بيؤهلك للحصول على منحة وخصم من المصروفات بتصل لأكثر من 50%، وده لأن توكي كامبوس وكيل معتمد لدى الجامعة في مجال التعليم والاستشارات، وبنقدر نوفر لطلابنا منحة بالجامعة والمصروفات السنوية فقط مع توكي كامبوس. الكامبوس الثالث والأكبر هو كامبوس كافاجيك في منطقة بيكوز بالجانب الآسيوي من اسطنبول. الكامبوس جنب كوبري فاتح سلطان مهمات بالظبط، وجنب
غابات بيكوز المشهورة. المنطقة هناك جميلة، وأسعار السكن في المنطقة المحيطة واسمها كافاجيك مهلة بتبدأ من أول 1500 ليرة لشقة غرفتين وصالة. الكامبوس مقسم لكامبوس شمالي وجنوبي عشان لما تيجي كامبوس تساعدك في القبول وتبقى طالب هناك تبقى عارف كليتك فين. هقولك على التخصصات واللغة وسعر الدراسة، ركز معايا بقى عشان نعرف الفرق ما بين الاثنين. الكامبوس الجنوبي موجود في كلية الطب الدولي باللغة الإنجليزية ومصاريفها 29000 دولار، كلية الطب باللغة التركية ب 23000 دولار، كلية طب الأسنان باللغة الإنجليزية ب 20000 دولار وباللغة التركية ب 18500 دولار، كلية الصيدلة والحقوق باللغة التركية فقط ب 9500 دولار. أما كلية العلوم الصحية ففيها تخصصات باللغتين الإنجليزية والتركية زي التمريض والعلاج الطبيعي والإدارة الصحية والتخاطب وسعرهم 6500 دولار، وتخصصات باللغة التركية فقط زي أقسام الحمية والتغذية والسمعيات والأطراف الصناعية وغيرها وسعرها 6500 دولار. كلية الفنون الجميلة والعمارة فيها تخصص العمارة والتصميم الداخلي باللغة الإنجليزية والتركية بسعر 7380 دولار، وتخصصات باللغة التركية فقط زي تصميم صناعي وموسيقى وغيرها بسعر 6075 دولار. أما تخصصات العلوم الاجتماعية والأدبية فتخصصاتها باللغتين التركية والإنجليزية زي الاقتصاد والمحاسبة وإدارة الأعمال والتجارة الدولية وإدارة اللوجستيات الدولية وإدارة نظم المعلومات والعلوم السياسية والعلاقات الدولية والإرشاد النفسي، وكلهم أسعارهم 6075 دولار. وتخصصات باللغة التركية فقط زي تخصصات كلية التربية وأسعارها 6075 دولار. الكامبوس الشمالي بالجامعة وفيه كلية الهندسة وكل التخصصات باللغة الإنجليزية زي كهرباء وإلكترونيات وبايوميديكال وكمبيوتر وهندسة صناعية والهندسة المدنية بسعر 7380 دولار. أما الهندسة المدنية متوفرة أيضا باللغة التركية بنفس السعر. كل الأسعار اللي فاتت هي الأسعار الأساسية للجامعة، ولكن بتقديمك مع تركي كامبوس تقدر تحصل على منحة للمصروفات الدراسية بتصل لأكثر من 50%، وبنضمن لك القبول بدون شروط أو أي امتحانات إضافية، فقط شهادتك الدراسية تكفي. المفاجأة اللي كنت قلت لك عليها في أول الفيديو هي إن جامعة ميديبول في حالة تعثر طلابها دراسيا بتديهم فرصة لإعادة سنتين خلال فترة دراستهم بدون أي مصاريف إضافية. يعني أنت ممكن تدرس تخصص مدته الأساسية 4 سنوات، ولكن من حقك تعيد 2 مجانا بدون مصاريف إضافية. تواصل معنا على أرقامنا في وصف الفيديو أو على صفحتنا على الفيسبوك أو انستجرام. وكمان ثق ان تركي كامبوس هي المكان الامثل للاستشارات والخدمات التعليميه في تركيا، وبتقدم لك المعلومات بكل امانه واحترافيه، وكمان بتقدم لك خدمات اخرى زي الاستقبال والمساعده في انهاء الاوراق والتسجيل والاستقرار. طيب ايه هي تكلفه المعيشه؟ خلينا نقول انك موجود في اسطنبول، اكبر المدن التركيه والعاصمه الاقتصاديه الفعليه لتركيا، ومضيق البوسفور اللي جعل اسطنبول تكون مدينه اوروبيه اسيويه. عشان كده دايما هتسمع وانت موجود في اسطنبول على حاجه الجانب الاوروبي والجانب الاسيوي. اسطنبول اغلى مدن تركيا من حيث تكلفة المعيشة، ولكن المعيشة في الجانب الآسيوي أرخص شوية من الجانب الأوروبي. خليني أقول لك معلومة مهمة جدا، إن اسطنبول مختلفة عن مدن تركيا كلها. ليه؟ لأن هي مدينة كبيرة ومناطقها تعتبر مدن صغيرة جواها، لذلك ما ينفعش أبدا تقيس تكلفة المعيشة لإسطنبول كاملة، لازم تشوف المنطقة اللي هتسكن وتعيش فيها. متوسط تكلفة المعيشة للطالب في اسطنبول لو هيسكن في سكن مشترك ممكن تبقى في حدود من 2000 ل 2500 ليرة بالأكل والشرب. ده طبعا هيختلف لطريقة حياتك ومصاريفك الشخصية الأخرى والفسح كمان بقى وما إلى ذلك. الميزة المهمة من وجودك في اسطنبول وسط التجارة والصناعة وقطاع الأعمال، ده هيفرض نفسه على حياتك وشخصيتك وفرص تطوير مهاراتك. لو انت حابب تقدم على الجامعات التركية سواء الحكومية او الخاصة تقدر تتواصل معنا من خلال ارقامنا تحت الفيديو، والتركي كامبوس هتساعدك وتقدم لك افضل اختيار ليك. اهم حاجة عندنا في تركي كامبوس هي ثقة الطالب فينا ومساعدته في الاختيار والقبول. ولو انت شخص او مكتب او مؤسسة بتشتغل في مجال الدراسة في الخارج وحابب تتعاون معنا تقدر تتواصل معنا على ارقامنا. احنا لدينا عدد كبير من الوكلاء في مختلف الدول، ودايما بنسعد بالتعاون مع شركاء النجاح. ما تنساش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ومتابعة فيديوهاتنا القادمة، وشكرا لكم.